عزيزي المشاهد، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بقناة بيس ميكرز لنستمر بنشر الأخبار وكل جديد. شكرا. هشام بوقفة. صحفي القمع، plutôt إعلامي القمع. أروح خويا. يطلع لك شوية ال moral، روحي راح نخبطك ب procès انساني، يطلع لك شوية ال moral. دوك خلاص حتى تشوف نسرين هذيك الشابة تاعي، هذيك الزله تاعي اللي كي راح نحكمها راح نشبحها زب، حطيها تشوفي تكوتي. أوه! دير الكتمان، دير الكتمان. يا يما كشفوا لي بوقفة. يا يما يقمع لي في الناس، بعت له ربي اللي يقمعو قدام الناس. علاش يا اوبيرا راك دير هكذا؟ امشي تقود، راك بهدلتو، خليه. يا يما وش دلو؟ Pourquoi دير هكا تبهدل؟ هانيك دوك نكشفك للشعب اللي قلت لك، قلت لك، قلت لك، قلت لك ها كابابا يجي دالتك، بصح دالتك بالخف، دالتك بالخف، هاي جات بالخف. انا مع راسي ما كاش اللي يسالي. هاي دوك كيفاش دوك يديروا الكيتمان ويسمعوا هاد الحكاية؟ هاي دوك كيفاش راح تقابل الشعب دوك؟ ولا لا لا تاع هذيك حبيبه واختها ويماها درت لنا التبهدايل، قلت معليش. جبت لي السيد مع السيد ودرت لي التبهدايل وجبتهم لي البلاطو وتاني قلنا معليش. وصلت للسيد تقمع فيه قدام الشعب. لهذا انا قررت نبهدلك كيما بهدلتو. دير الكتمان، c'est bon درتو الكتمان. ام واحد باللي نعرف باللي ما نعرفش، والله غير شوف كاع راهي جايتهم التور، ما تكسرش راسك، اقسم بالله غير نقودها وخليها تتخلط. هاي ولا لا لا هما دايرين لي في الدراما تاع التمثيل ديالهم تاع التخرقيس ويطلعوا يقمعوا لي في الشعب مسكين. قال له اوك لابس كذا، اروح نوري للشعب باش يحكم عليك مليح. اروح اروح اروح.